السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. donc اليوم بغيت نوريكم الطريقة ديالي كيفاش كنوضع فاش كنبغي نزيد في الظفار ديالي وما كنبغيش نركب les faux ongles، كنبغي نحاول نخدمهم بال gel UV. كيفاش كندير نخدمها راسي في الدار، وكيفاش كندير la french manucure على الطريقة هذه، وكيفاش كندير نزيد في الظفر. donc n'hésitez pas تكملوا معايا la vidéo و n'hésitez pas ديروا like و abonner si vous êtes pas abonné. اول حاجة كنحتاجو هما هاد les chablons هادو باش غادي نقاد الفورما ديال الظفر ديالي باللي غادي نزيدو. يعني ضروري هادو باش تعرفي تحددي بهم الفورما اللي باغا ديري، soit carré soit rond. المهم هادو هما اول حاجة غادي نحتاجو. انا هادو عندي طوالين، donc هذا اللي عندي شي شوية قصير كنتهرس ليا، donc غادي نحاول نزيد فيه واحد شوية باش يجوني au moins نفس التقاده. donc كما كنت قلت لكم كناخذ هذا ال chablon على هاد الطريقة هادي، هذا ما كيتاخدش، voilà هكا. donc كنحاولوا نحل هادي اللي هنايا ونلصقهم. ودابا غادي نحطو على هاد اليد هنا، هادو تا هما غادي نلصقهم هنايا باش يجيوني سهلة. سمحوا لي ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا. كنفيكسيه على اليد ديالي على الطريقة هذه، كنحاول نقادو مزيان وابخي كنبدا كنلصق هادو خلاص من التحت فوق ما يتحل حاولي لصقيه على هاد الطريقة هذه كيف ما كتشوفوا. وهنايا خلاص كاين هادو العبار اللي كتبقاي تعبري عليهم حتى ماش بغيتي، يعني سوا واحد هنا سوا واحد هنا، بغيتي carré هاد الطريقة هادي، بغيتي زعما اللي بغيتي. vraiment c'est pratique هاد les chablons هادو باش كيجيو ساهلين في الخدمة. donc كناخد الجل ونبدا ن appliquer، وانا دابا نحاول نديرو carré، غادي نحاول ن appliquer ونحاول نهبط غير شوية باش يجي شاد راسو مزيان. وحاولوا البنات عندكم ثم عندكم تقيسوا الجلدة ديال اللحم ولا تهبطوا لتحت، لان ما خصوش يتقاس الجلدة. على هاد الطريقة هادي une fois غادي ساليت هاد الطريقة هادي، غادي ندخلو le gel. من بعد كندخل يدي في la lampe UV واحد 2 minutes بما يشد راسو ونعاود نخرجها. من بعد فاش كنبغي نحيد هذا ما كنحيدوش، كنجرو هكا كنحيدو، كنحاول ندير بحال هاد الطريقة هادي، نبرك هنايا لتحت نحلهم من هنايا bien sûr باش ما يبقاوش لاصقين، ونهبط لتحت هكا نيشان، نهبطها هكا لتحت نميلها ونهبطها لتحت، ماشي نحيدها هكا ولا نطرها الفوق هكا باش ما يتهرس لياش. donc ما عرفتش واش غادي يبان لكم la différence، واش كيبان لكم الدجاجة. نشوف شي حاجة اخرى ندير. هانتوما شفتوا حد هنايا ها هو هكا كيعطي ال résultat اللون ال rose. وغادي نحاول نوضعو من هنايا، وكما كنت قلت لكم ما تقيسوش لا les cuticules لا الجلدة ديالكم، يعني ما خصهاش تقاس. كناخذ بكمية صغيرة وكنبدا كنوضع، يعني كما هادشي باش قلت لكم في الاول كتاخذوا pinceau اللي غادي يجيكم في الخدمة مزيان وغادي يجيكم على يديكم، يعني كيجي مع الظفر ديالكم. غادي نجي لهنايا غادي ندير واحد ال petit sourire هنايا، غادي نحاول نجيبو مدور باش تجيني الخدمة سهلة، يعني من الاول غادي نحاول نفيكسيه باش يجيني مدور. و en même temps انا كنخدم ما نخليش ديك الاب اللي على هذا الشكل هكا اللي كيجي على هذا الشكل هكا. غادي ناخذ الابيض وغادي نحاول نبدا نحطو من الفوق. وكيف ما قلت لكم في الاول فاش كنا درنا هذيك على شكل الابتسامة من هنايا كنسميوها، غادي نعمر من هنايا. déjà ما كنتش قلت لكم نسيت واقيلا. من بعد كنت درت فاش درت داك ال rose كنت درتو في la lampe واحد 2 minutes عاوتاني عاد باش كنوضع هاد le blanc هذا. وانا علاش كنستعمل هذا، كيجيني زوين في l'application وكيجيني ساهل. وبالنسبة للبنات اللي غادي يقولوا لي ما بردتيش ما قديتيش، انا كنقول زعما المهم انا في طريقتي ديال الخدمة كنخلي حتى للتالي عاد كنبرد كلشي، لان ça sert à rien نبرد وانا مازال ما ساليت من الخدمة، يعني حتى la fin عاد كندير كلشي هكا، باش اول حاجة ما كنضيعش الوقت، وثاني حاجة كتجيني الخدمة سهلة. يعني وما نساش نركز مزيان على الجناب. ما كنخرجوا من la lampe صافي تيكون déjà يبس، كنخليه 2 minutes كنمسحو هكا باش ما يبقاش كيلصق ليا على هاد الطريقة هذه. وغادي دابا نحاول نبدا نبردو. البنات اللي غادي يقولوا لي باش مسحتيه، انا مسحته غير بال dissolvant ولا الزيت ولا اللي بغيتو، غير باش هكا ما يبقاش يلصق. وتقدوا ومن الاحسن ال dissolvant اللي كنتو غادي تمسحوا به يكون بلا لاسيتون، يعني من الاحسن. ودابا غادي نبدا نقاد la forme اللي بغيت. من بعد ما بردتو وقديت la forme ديالو مزيان، حكيتو مزيان وما يتقد ليا ما بين الابيض وال rose، ما يبقاش la différence بزاف ما بيناتهم. من بعد صافي كنسوس هادشي هكا على هاد الطريقة كما كتشوفوا، وكنعاود كنمسحو باش يبان ليا، كنعاود كنمسحو. ودابا غادي ناخذ ال top coat هو اللي غادي نستعمل باش عاد زعما اخر حاجة غادي نستعملها هو هذا ال top coat. اخر étape غادي ندير، غادي ناخذ هاد الستيلو ديال les cuticules وهو اللي غادي نحاول نوضعو على الجنيبات ديالي باش غادي نمسدهم ونماسيهم هكا واحد شوية على هاد الطريقة هادي. هكا باش ما يكونوش تضرروا ليا على هاد الطريقة. وهذه هي ال résultat ديال la French اللي زدتها والضفر اللي زدت. انا بغيت نوريكم من هنايا، انا ضفري ها هو حد هنا تيوصل، يعني هاد الطبقة هذه كاملة تزادت. ها نتوما شوفوا، يعني اللي غادي يتسائلوا على من الداخل كي كيجي باين، يعني ما كيجيش باين، ما كيجي. Et voilà ال résultat هي هذه. Donc هكا الشكل النهائي كنحصلوا عليه على الطريقة هذه من هنا ومن الداخل. ها نتوما كما كتشوفوا، يعني مهم تيبقى نقيقي وكيجي زوين على هذا الشكل هكا. Donc كنتمنى نكون وضحت لكم الطريقة مزيان، ولا ما فهمتوش شي حاجة n'hésitez pas تخليوها لي en commentaire. و à la prochaine vidéo. السلام عليكم.